باش نجرب اول مترو في المغرب العربي، مترو الجزائر. تو باش نمشيو من محطة حديقة التجارب حتى لمحطة خليفة بوخالف. سلام، خليفة بوخالف 10,000 قديه معناها؟ 100، merci، 100 دينار. هذيك التذكرة تكلفت تقريبا 600 مليم تونسية. نحط التذكرة في الماكينة، ياخذها، يرجعها لي، الباب يتحل وهوني نلقى المترو اتجاه ساحة الشهداء، اتجاه وسط عين النعجة. الأول يجي بعد 3 دقائق والثاني بعد 8 دقائق، يعني كل 5 دقائق يتعدى مترو. ولاحظت لي المحطات انظف واحلى من المحطات متاع باريس. هوني ماشية الكنيسة تحولت الجامع، تو نحكي لكم عليها في الفيديو الجاي. اللي عجبني في المترو النظافة والنظام كهو، وفي الخروج نخرجوا طول من غير ما نرجعوا ticket. وتوا قولوا لي، عجبكم مترو الجزائر؟